السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوة الكرام. مرحبا بكم في هذا الفيديو. نكملوا الكور ديال الترموديناميك. دابا وصلنا ترانسفورماسيون سيكليك. Le travail total du cycle A1, B2, A est représenté par l'aire de la surface à l'intérieur du cycle. Le travail est changé par un système au cours d'un cycle I. نشوفوا بعدا اش كيعني هذا. قال لك le travail total du cycle A1 B2 A est représenté par l'aire de la surface à l'intérieur du cycle. كنا شفنا ديك الساعة يعني الترافاي إلا كان عندنا ترانسفورماسيون نون سيكليك. قلنا بلي ان هاد الترافاي من ا حتى ل بي راه كيساوي، ما غنقولوش ترافاي، يعني غنقولوا لا فالور ابسولي ديال الترافاي. يعني الترافاي كتكون فيه واحد الناقص، دونك ديك الناقص كنحيدوها. يعني بالنسبه لهاد لا سورفاس هادي راه كتساوي ديك لانتيغرال من ا حتى ل بي بي دي في بلا ديك الناقص. دونك ملي غنديرو هاد لا سورفاس هادي راه كتساوي ناقص ترافاي. الا غنحسبوا الترافاي من ا حتى ل بي راه كيساوي كيساوي ناقص، يعني هاد سميتو هادي، يعني هاد لا سورفاس هادي كتساوي ديك لانتيغرال من ا حتى ل بي بي دي في بلا ديك الناقص. حيت دابا الا خدينا واحد السورفاس صغيره هنا، مثلا هنا واحده صغيره راه كتساوي بي دي في، ولكن ملي كنديروا الانتيغرال يعني كنجمعوا لا سورفاس كامله. غير هو باش ما تخاطرش لكم داك الناقص، يعني ما تغلطوش الا درتو داك الناقص راه غلط، يعني داك الناقص ديال الترافي راه ما كاينش هنا. واحد الحاله خاصه، يعني واحد الحاله اخرى، يعني الا كانت عندنا ترانسفورماسيون سيكليك راه بالنسبه لهاد الترافاي يعني توتال، في هاد الحاله الترافاي توتال هنا راه عندنا غير ترافاي، يعني واحد اللي عندنا من ليطا 1 من ليطا ا حتى ليطا بي، يعني كيساوي هادشي اللي كاين تحت منه. ولكن بالنسبه لهنا راه ترافاي توتال، يعني ترافاي توتال ديال السيستيم. دونك ترافاي توتال راه كيساوي، يعني حتى هنا يعني الترافاي توتال راه كنحيدو داك الناقص ديال الترافاي، يعني هاد لا سورفاس كامله اللي كاينه في الداخل ديالها كتساوي ناقص ترافاي توتال. يعني داك الترافاي توتال كنحيدو ليه، كتحيد حيت دابا الترافاي قلنا كيساوي موان بي دي في دي دو في كيساوي موان بي دي في. دونك بالنسبه لهاد لا سورفاس اللي كاينه في الداخل راه كتساوي موان ترافاي توتال. دونك ملي قلنا ترافاي توتال راه كنهزو هاد لا سورفاس اللي كاينه هنا. وإلا بغينا نحسبوا بالنسبه لهاد الترافاي من ا حتى ل بي، اشنو قلنا كنهزو لا سورفاس اللي كاينه في التحت ديالو. دونك الا غنحسبوا هاد الترافاي هذا راه غنهزو هاد السورفاس هادي زائد هاد السورفاس هادي، ولكن بالنسبه للترافاي توتال كنهزو غير هاد السورفاس اللي كاينه في الداخل. عقلوا عليها. دابا غنشوفو قايل لك يعني le travail est changé par un système au cours d'un cycle I négatif lorsque le cycle est décrit dans le sens des aiguilles d'une montre. aiguille d'une montre. ولا نقولوا lorsque le cycle est décrit dans le sens horaire. le sens horaire يعني عقارب الساعة. إلا كان عندنا هاد السيكل يعني غادي مع عقارب الساعة، راه داك الترافاي راه تيكون نيجاتيف. إلا كان يعني السيكل غادي مع عقارب الساعة. عقارب الساعة كيفاش كيتمشاو؟ عقارب الساعة كيتمشي بحال هكا، هادو هما عقارب الساعة كيتمشاو بحال هكا. دونك إلا كان هاد السيكل يعني مع عقارب الساعة، عرفوا بلي أن داك الترافاي توتال راه غيكون نيجاتيف. يعني مثلا الا كان يعني السيكل غادي بحال هكا من ا، يعني غادي بحال هكا حتى ل بي وجيتي ثاني حتى ل ا، يعني هذا راه عقارب الساعه. دونك الترافي في هذه الحاله غيكون نيجاتيف. وكاينه الحاله الاخرى الا كان بوزيتيف lorsque le cycle est décrit dans le sens trigonométrique. لو سونس تريغونومتريك يعني شنو هو لو سونس تريغونومتريك يعني العكس ديال عقارب الساعه. يعني الدائره المثلثيه كيفاش كنوجهوها عكس عقارب الساعه. دونك الا كان ترافاي عكس عقارب الساعه، يعني غادي هكا من بي حتى ا ومن ا حتى بي، يعني عكس عقارب الساعه، راه تيكون داك لو ترافاي بوزيتيف. دابا غنشوفوا كا دون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. يعني في هذه الحاله ترافاي شحال كيساوي؟ دو في راه كيساوي موان بي اكستيريور في جوج موان في واحد. يعني في هذه الحاله بي اكستيريور ما كنعرفوهاش، ما كتكونش معرفه يعني في ليطا يعني ديكيليبر. يعني بالنسبه ليطا ديكيليبر بالنسبه ليطا انيسيال وليطا فينال وليطا فينال ما تيكونش هذا البي اكستيريور ما تيكونش معرف، يعني ما يمكنش نحكموا عليه. دونك بالنسبه للترافاي في هذه الحاله راه كيساوي موان بي اكستيريور في 2 موان في 1. دابا غنشوفوا كا دون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. بالنسبه الى كان عندنا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل،
يعني دون سو كا بي اكستيريور راه كيساوي بي ديال الفلويد كيساوي بي. دونك في هاد الحاله راه سوا درنا بي سوا درنا بي اكستيريور سوا درنا بي ديال الفلويد راه ما عندناش مشكل بحال بحال. دونك دو في كيساوي لانتيغرال من ا بي دي دو في كيساوي لانتيغرال من ا بي موان بي دي في. دونك سوا درنا بي سوا درنا بي اكستيريور سوا درنا بي ديال الفلويد ما عندناش مشكل راه متساويين في ترانسفورماسيون ريفرسيبل. دابا غنشوفو ترانسفورماسيون ايزوبار. بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوبار بي اكستيريور كيساوي كونستانت. قلنا بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوبار راه تكون عندنا بي كونستانت. بالنسبه لهنا قلنا بي اكستيريور راه كتساوي بي نيت كتساوي كونستانت بحال بحال. يعني الا كانوا عندنا مثلا جوج ديال ليطا وقالنا بلي ان ترانسفورماسيون ايزوبار في ليطا 1 حتى ليطا 2 دونك راه بي 1 راه كيساوي بي جوج. يعني داك البريسيون ديال ليطا 1 راه كيساوي البريسيون ديال ليطا 2. وبالنسبه للترافاي دو في راه كيساوي لانتيغرال من في 1 حتى في 2 دي دو في كيساوي لانتيغرال من في 1 حتى في 2. وبالنسبه لدي دو في شحال قلنا كيساوي موان بي اكستيريور دي في. دونك بي كونستانت بما ان بي كونستانت لانتيغرال اش كنديرو الحاجه اللي كونستانت في الداخل ديال الانتيغرال كتخرج على برا كيبقى داك المتغير اللي كيتغير. دونك بالنسبه لبي اكستيريور كتخرج على برا وكيبقى لنا دي في. نشوفو اكثر عندنا لانتيغرال في 1 حتى في 2 حيت دابا عندنا المتغير هنا هو دي في دونك راه غيمشي من في 1 حتى في 2. كون عندنا مثلا هنا دي بي كون عندنا مثلا دي بي هنا راه غالبا في الترافاي كتكون عندنا دي في ولكن تقدر تحاول مثلا تكون الا كانت دي بي مثلا راه الترافاي راه يمشي من بي 1 حتى بي 2. الا كانت عندنا دي تي راه غيمشي من دي تي غيمشي من تي 1 حتى تي 2 على حسب المتغير اللي عندنا هنا. بما ان عندنا دي في دونك راه من في 1 حتى في 2 ناقص بي اكستيريور ولا بي عاديه اكستيريور دي في. بما ان قلنا بي كونستانت دونك كتخرج برا يعني كيساوي موان بي يعني لانتيغرال من في 1 حتى في 2 دي في. وبالنسبه لهذا الانتيغرال يعني راه باين شحال كيساوي موان بي حيت ما عندناش يعني شي فونكسيون هنا يعني كتساوي كنديروا لي بورن يعني فوقاني موان لي بورن اللي تحتاني في 1. دابا غنشوفوا ترانسفورماسيون ايزوكور. بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوكور في كيساوي كونستانس. يعني في هذه الحاله في تيكون كونستانت. يعني الا كانت في كونستانت يعني دي في راه غتساوي زيرو. الا كان عندنا الا كانت عندنا في كتساوي كونستانت يعني اللي الشقق ديال في راه قلنا هاد دي في راه بحال هاد دي في. يعني بالنسبه كيدير واحد الخدمه يعني للشقق. ولكن قلنا هذا كيتستعمل في الديريفي بارسيال وهذا قلنا كنستعملو في ديفرونسيون توتال اكزاكت ولكن راه عندهم نفس الخدمه. يعني دي في راه شحال يساوي زيرو. قلنا الديريفي ديال الكونستانت راه زيرو. دونك الا كان دي في كيساوي زيرو وبالنسبه دي دو في كيساوي موان كيساوي موان بي دي في دونك الا هذا كيساوي زيرو دونك راه الترافاي كيساوي زيرو. دونك دو في كيساوي زيرو. باقي لنا ما درناش يمكن يعني ما درناش ترانسفورماسيون ايزوتيرم حتى هو داخل في ترانسفورماسيون يعني ترانسفورماسيون بارتيكولير. غنشوفوا نديرو نزيدو هنا يعني ترانسفورماسيون ايزوتيرم. قلنا تي كتساوي كونستانت. دونك دي دور في شحال كيساوي موان بي دي في. دونك في هذه الحاله عندنا تي كونستانت ولكن ما عندناش هاد بي ما عندناش هاد دي في يعني كونستانت. مثلا الا درنا شحال غيساوي دور في غنحيدو هاد الاشتقاق يعني غنديرو الانتيغرال يعني الانتيغرال من في 1 نخلو دابا ما نديروش لا من في 1 حتى نعرفوا شنو اش المتغير عندنا هنا كيساوي موان بي دي في. ولكن في هذه الحاله ما نقدروش نخرجوا هاد بي. ملي ما نقدروش نخرجوا هاد بي غتخصنا البريميتيف ديالها وحنا ما عارفينهاش اصلا هاد بي ما معروفاش. وعندنا دي في دي في هو المتغير وعندنا هاد بي حتى هي متغيره يعني ماشي كونستانت يعني بحال تي دابا في هاد الحاله اللي هي كونستانت. دونك باللي ان تي كونستانت وعندنا حنا دونك عارفين بلي تي كونستانت نقدروا نحسبوها ولكن بي و في ما عندناش كونستانت يعني ما يمكنش نحسبوهم. في هاد الحاله قلنا كنستعملوا ديك الغولاسيون ديال بي في
ايكالا ان ار تي، هي اللي كتخرجنا في هاد الحالة. دونك بي شحال كتساوي؟ بي كتساوي ان ار تي سور في. دونك كنعوضو بي بالقيمة ديالها. دونك دو في شحال كيساوي؟ كيساوي لانتيغرال ديال، يعني بي قلنا اللي هو ان ار تي دي في سور في. دونك مثلا حنا خدامين فواحد الترانسفورماسيون من واحد ليطا ان حتى ليطا دو. بالنسبه للتي راه كتساوي تي ان كتساوي تي دو كتساوي كونستون. يعني شنو غنديرو هنا؟ سوا نديرو هنا بي ان، سوا نديرو بي ان في ان، حيت عندنا بي ان في ان راه كتساوي تي ان. وبالنسبه لبي دو في دو راه كتساوي ان ار تي دو. يعني هنا في هاد الحاله بحال خص واخدينا بي ان سوا خدينا ما عندناش مشكل. دونك هنا سوا درنا تي ان سوا درنا تي دو ما عندناش مشكل. يعني دي في سور في شحال غنديرو؟ كيساوي ان ار تي، قلنا تي كونستونت دونك هادي كامله كونستونت، ان كونستونت ار كونستونت و تي كونستونت. دونك ان ار تي لانتيغرال. هنا في هاد الحاله غنديرو من في ان حتى لفي دو، دونك حيت عندنا متغير هو دي في، دي في سور في. شحال غيعطينا هذا؟ غيعطينا يساوي ان ار تي البريميتيف ديال ان سور في اللي هي الين دو في من في ان حتى لفي دو كيساوي شحال؟ ان ار تي غنديرو الين دو في دو موان الين دو في ان. دونك دور في شحال كيساوي؟ كنديرو مثلا من ايطا ان حتى لايطا جوج. الا عندنا من ايطا ان حتى لايطا جوج على حساب، ولا ان جوج ولا دير واحد جوج بحال كيساوي ان ار تي الين دو في جوج سور في ان. هذه علاقه ديال الالين راه ممكن نديرو نكتبو على الشكل ونخليو على هذا الشكل هذا. دونك في هذا الكا بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوتير. دابا واحد الغومارك، لو ترافاي ني با اون فونكسيون ديتا. كما شفنا في لا شالوغ انها ماشي فونكسيون ديتا، حيت ما حيت هي كتعلق بالمسار المتبع. بحالها بحال الترافاي. الترافاي شفنا بانه يعني كيتعلق بداك المسار المتبع. يعني الا بدلنا المسار راه ما كيتبدل حتى الترافاي. دونك لو ترافاي ني با اون فونكسيون ديتا. دونك عندنا لا شالور حتى هي ماشي فونكسيون ديتا، وعندنا الترافاي ماشي فونكسيون ديتا. علاش؟ حيت يعني كيتعلقوا بالمسار المتبع. دابا غندخلو نشوفو الشابيتر 3. غنشوفو بروميي برانسيب. بروميي برانسيب غنشوفو اولا énoncé de premier principe dit u du égale dq plus dw. غنعرفو هاد المقادير هادو اش كيمثلو. عندنا دي كي كيس دي كي اللي هي quantité de chaleur, quantité de chaleur échangée pendant la transformation. وبالنسبة ل dw اللي هو travail échangé pendant la transformation. وبالنسبة ل u هي اللي مفهوم جدي دابا، هي fonction énergie énergie interne de système. بالنسبة ل u اللي هي fonction énergie interne de système c'est une fonction d'état. بالنسبه لاي في هذه الحاله راه هي فونكسيون ديتا، ومازال راه غنشوفوا علاش فونكسيون ديتا، حيت هي ما كتعلقش بالمسار المتبع. راه غنشوفوا هنا يعني الديمونستراسيون ديالها. وبالنسبه لاي كما شفتوا في الليسي فونكسيون لينيرجي انترن كما شفتوها راه هي المجموع ديال الطاقه الحركيه مع طاقه الوضع. حيت شفتوا ديك الساعه يعني الطاقه الداخليه بالنسبه اللي قراو بالعربيه، يعني شفتوا الطاقه الداخليه اللي هي المجموع ديال الطاقه الحركيه وطاقه الوضع. غنشوفوا واحد الكا بارتيكولي. Lors d'une transformation cyclique d'un système fermé, la somme de travail échangé et de la chaleur échangée est nulle. باش نعرفوا على سيستيم فيرمي راه شفنا ديك الساعه يعني في الفيديوهات الاولين. يعني قلنا سيستيم فيرمي يعني كيتم يعني تبادل يعني يعني الانرجي يعني الطاقه مع يعني الوسط الخارجي. وبالنسبه لهذا في هذه الحاله قلنا الا كان عندنا ترانسفورماسيون سيكليك. يعني ترانسفورماسيون سيكليك شنو هو؟ قلنا بالنسبه للترانسفورماسيون سيكليك يعني كيمشي من واحد ليطا وكيرجع لديك ليطا. مثلا الا شفتوا في هذه الحاله هذه اللي دوزنا ديك الساعه، يعني من ا ها هو داز من هنا ورجع ل هذا راه ترانسفورماسيون سيكليك. يعني كيمشي من واحد ليطا وكيرجع لديك ليطا. دونك الا كان عندنا بالنسبه لهاد الا كان عندنا بالنسبه قلنا ترانسفورماسيون سيكليك راه كيكون عندنا يعني كتكون عندنا لينيرجي انترن
راه كتساوي زيرو، يعني لا سوم يعني ديال هاد لو ترافاي وديال لا شالور راه كيساوي زيرو. يعني شحال الا كانت عندنا مثلا، الا كانوا عندنا ربعه ديال الحالات، مثلا ربعه ديال لي زيتا، مثلا عندنا ليطا 1 وليطا 2 وليطا 3 وليطا 4. دونك في هذه الحاله راه غيكونوا عندنا ربعه ديال لي ترافاي. دوك ربعه ديال لي ترافاي بلس دوك ربعه ديال لا شالور، حيت الا عندنا ترافاي دونك راه يكون عندنا حتى لا شالور. دونك ربعه ديال لي ترافاي راه بلس دوك ربعه ديال لا شالور راه كيساويو زيرو. يعني في هذه الحاله راه عندنا لا سوم، يعني شحال، حيت عندنا دور في اي بلس كيو اي. دور في اي يعني يقدر يكون عندنا مثلا جوج ديال لي ترافاي، ثلاثه اربعه، وحنا غاديين هنا كيو ثاني بحال الترافاي، يعني واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، على حسب التغير كيساوي زيرو. وكما هنا شفنا بعدا قلنا لينيرجي انترن راها فونكسيون ديتا، ماشي بحال الترافاي ولا شالور. يعني عقلوا عليها، عندنا الترافاي ولا شالور راه ماشي فونكسيون ديتا. يعني ماشي فونكسيون ديتا، ما يمكنش يكونوا، ما يمكنش نكتبوهم على شكل، يعني ما يمكنش نكتبوهم على داك الشكل، يعني لا فورم ديفيرونسيال. دونك ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت هو الترافاي. ولكن بالنسبه للانرجي انترن راها يعني فونكسيون ديتا، ممكن يكتبوها على الشكل، يعني لا فورم ديفيرونسيال. يعني دي او راه كتساوي دي او سور هنا، على حساب شحال من سميتو عندنا. مثلا الا كانت عندنا كتغير ما بين تي و في، نديرو غير تي و في في هاد الحاله المتغيرين هما تي و في. دونك سور هنا دي تي، لا كتكون هاد دي تي من طبيعه الحال قلنا بي كونستونت بلس دي اي سور دي بي، وهنا تي كونستونت دي بي، ونقدروا نزيدو حتى في، حيت حنا عرفنا المتغيرات ديال يعني لي فاريابل ديتا اللي هما قلنا بي و في و تي. نقدروا نزيدو حتى في بلس دي او سيغ هنا نديرو دي في. ومن طبيعة الحال هنا تكون يا بي يا تي كونستونت وحدة فيهم، يعني مثلا بي وتكون هنا دي دي في. دونك هذا يعني لا ديفيرونسيال ديال دي اي، حيت هي فونكسيون ديتا. دابا غنشوفو يعني انرجي انترن كوم فونكسيون ديتا. يعني غنشوفو لينيرجي انترن علاش هي فونكسيون ديتا. دونك خصنا نبرهنوا على انها ما كتعلقش بالمسار المتبع. المهم يعني بلا ما نطول الفيديو، في الفيديو الاخر ان شاء الله نكملوا يعني هذه الفقره هذه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.